حياكم الله. طبعا سفرتنا اليوم ابن صوحان، تعال اشوفكم المكان اللي نزلنا بيه. ابن صوحان هذا المكان اللي نزلنا بيه، هذا قريبا نلقاه المانيا، هذا ان شاء الله قريبا. سويسرا هاي ما تلوق لك سويسرا ترى، على فكرة مغول مغول. ابو ابراهيم خذانا ببلاش. ما خليتكم ببلاش. ها شباب جاي يجهزون الريوق. عاش ابو علي. امجاد تعال يا بيت. يمكن نوقف كسر هي اوقف اوقف والله، خلينا نشوف على ليش. يلا شباب، هاي سفرة زينة وياهم. ايش بيكم اللي يقول شراش بس تعال. وهذا ابو علي جاي يجهز لنا السمكة. عاش ابو علي. هذا سمكي، وهنا الماري سمكي، هذا الدجاج، وهذا يوسف جاي يجهز الدجاج. قمت تتحرك قاعد هنا. هذا ابو حيدر جاي يجهز التمن. خلينا نشوف، خلينا نشوف ابو حيدر. لوز اللوز، عاشت ايدك ابو حيدر. اسوي دعاية لابو حيدر، قول لهم. لا ما حاجة دعاية، بلادي هذا. قدامي السيد هذا السيد خالد. ابو علي صمت عليه. بس لازم نوخر الجد. هذا تصوير مرقد زيد بن صوحان، طبعا تصوير ابو الدرون ما قصر، اخذته من عند الفيديو. هذا مزار زيد بن صوحان ناحية السيبة. هنا شباب جاي يجهزون الغداء، هسه جاي يفرشون السمار. هذا ابو حسين. قمت تتحرك قاعد هنا. معزم معزم. عزم. عاشوا العظامة. شوف شوف ذاك قلب الهجوم هذاك، شوفوا خلنا هدناك يمه. البد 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 البد.